علاقة الام باولادها، علاقة الاولاد بالام. يعرفوا اللي انا امهم، ما يحملوش فيا دقه الشوكه. حاليا توا عندي 400 قطوس، 22 كلب. هاني نحاول باش نوفر لهم اللي ما توفر لهمش في الشارع، الامان، الماكله، الدفاء. الحمد لله ولاد الحلال ما يخليوش، معني انا ما نخدمش، نخدم فيهم هما. الناس تعاون معناها، الحمد لله يا ربي. اجاني هنا ما يشوفش مسكين. توميتا تي ويني تاما، تي ويني كتام، نيني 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 نيني. انا اللي نعيش معاهم مش هما يعيشوا معايا. هم مستولين على الدار الكل، حتى بيتي اللي فوق عن فيها قطاطس، كوجينه، كل بلايص كل. بنتي راهم يحبوا يبوسوني، راهم يحبوا يبوسوني، راهم ريت عسل، راه ريت عسل، راه ماما يا حوالك لاباس انت اليوم؟ انا موفرت لهم الملجا هذايا على خاطر الشارع ما رحمهمش، لا العباد رحمهم لا الشارع رحمهم، يعني حتى وهما موجودين في الشارع قاعدين يتعرضوا برشا خطر، برشا اذى. قد ما نعمل معاهم نحس روحي مازلت مقصره، ديما نطلب منهم في السماح، ديما نقول لهم سامحوني. مش لازم الفم، لازم الفم.